لا لا لا، هذا ماشي ولدي. يعني على الشيطان اخويتي، على الشيطان. ما كاين مانع على الشيطان. واش هذا ولدي؟ ولدي كان تبارك الله زين ومسرار، كانت ورده هنا وورده هنا. شوفي دابا لونو كي ولا مخطوف. لا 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 اختي، لا، هذا ماشي ولدي. على هذا هو الكويشه اللي كان نهار وما طال ثاني ركابي ومكمش حدايا. ايوا سيدي حديدان، راه حنا جيران ماشي عديان. دخلت عليكم بالله الا ما تهلاو ليا في شي حديدان، راه واحد الراجل منه ما كان كعكعه. والله يجيب اللي يقول الحق. انا عارف علاش تخاصمتو معاه، هو ما قال لياش وانا ما سولتوش. هاي ياك ما تقلقتو عليه حيت رجع ليا فلوسي. لا لا سيدي اسحاق، حنا راضيين بالقسميه وقانعين بداك الشيء اللي عطانا الله. والمكسب ديال الناس عريان. مراتي ونسيبتي ما كيطنزوا في حد، ما كيديو حاجة الناس، وما نبغيو يتجمل علينا حد. باش تعرفوا باللي حتى انا يا ولد الناس تشاورت مع لاله ام الشاد وجبت لكم هاد العتروش تعيدوا عليه وتشيلوا دمو قدام الناس. راه قلت ليه ما يمكنش، ما يمكنش. انا كنجود عليكم به وراه ما شافوش الناس، الله شاهد عليا. انا ومراتي عرفناكم غادي تخاصموا بشبابنا، وقلنا ارا نديروا الشباب باش تصالحوا. ايوا واخا ضعيف وجلدو يابس على عظمو ورجليه راه باين ليا مشوطين بلا ما نشوطوهم، نقولوا ما كاين باس، معروضة من الخير. والهديه ما كترجعش. ولكن شوف مول الخيمة شنو قال. لا كلمة، لا كلمة مول الخيمة.